السلام عليكم. شو اسمك عمو؟ راما. راما شو؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ دكتورة؟ وانت عمو شو اسمك؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة؟ وانت؟ علي صوتك عمي، علي صوتك. ايه؟ دكتور. دكتور. وانت يا عمو؟ قولي اسمك وش بدك تطلعي بس. أمان. شو بدك تطلعي بس تكبري؟ وانت يا عمو؟ حنين. حنين، شو بدك تطلعي؟ معلم. معلمة. وانت عيني؟ شو بدك تطلعي؟ دكتورة. شو اسمك عمو انت؟ حنين. شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. انت عمو؟ رهف. شو بدك تطلعي؟ وانت عمو؟ ايه؟ معلم. معلم. انت عمو؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ دكتورة. قولي اسمك شو بدك تطلعي بس تكبري؟ انت؟ اسمي آلاء الشامي. دكتورة. انت؟ اسمي. شو بدك تطلعي بس تكبري؟ شو؟ ما فهمت عليك. ايه. وانت عمو؟ شو بدك تطلعي؟ دكتورة. شو اسمك عمو؟ اسمك شو بدك تطلعي بس تكبري؟ ايه؟ دكتورة. وانت عيني؟ شو بدك تطلعي؟ وانت؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. وانت عيني؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ معلمة. معلم. وانت؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. وانت يعني؟ اسمي ريهام. شو بدك تطلعي؟ آنسة. آنسة. وانت يعني؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ يا سلام. وانت يعني؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ معلم. وانت؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. وانت؟ شو حابة تطلعي؟ آنسة. وانت يعني شو اسمك عين؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ يا سلام. انت شو اسمك؟ سلام. شو بدك تطلعي بس تكبري؟ معلم. وانت؟ شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. وانت؟ علي صوتك. شو بدك تطلعي بس تكبري؟ آنسة. آنسة.